الأبرار أسألك يا الله يا رحمن بجلالك ونور وجهك أن تلزم قلبي حفظ كتابك كما علمتني وارزقني أن أتلوه على النحو الذي يرضيك عني. اللهم بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام والعزة التي لا ترام أسألك يا الله يا رحمن بجلالك ونور وجهك اللهم أن تنفر بكتابك بصري اللهم أن تفرج به عن قلبي اللهم أن تشرح به صدري وأن تغسل به بدني وإنه لا يعينني على الحق غيرك ولا يهديه إلا أنت ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.